إنجاز هو الأول من نوعه في الشرق الأوسط والثاني في العالم بعد اليابان. السعودية تجد الحل الأمثل لمشكلة تهدد نصف سكان الأرض، ولكن كيف؟ لنتابع معا في هذا الفيديو، لكن دون أن تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. نوفمبر 2023. إعلان ولي العهد السعودي تأسيس المملكة العربية السعودية منظمة عالمية للمياه، مقرها الرئيسي الرياض، ضمن كيان جديد يسعى جاهدا إلى تطوير الإمكانيات للوقوف في وجه أزمة المياه على الكرة الأرضية، وإيجاد الحلول لمعالجة تحديات المياه بشكل شمولي، وذلك من خلال دعم التجارب التقنية وتكرارها والابتكار وإجراء البحوث والتطوير، وذلك من خلال إنشاء المشاريع النوعية ذات الأولوية وتيسير تمويلها، في سعي سعودي إلى الوصول إلى مرحلة استدامة موارد المياه وتعزيز إمكانية وصول الجميع إليها. المشروع السعودي جاء كي يؤكد الدور الذي تلعبه السعودية في الأزمة التي يعاني منها العالم أجمع بما يتعلق بالمياه، وذلك استكمالا لعقود ركزت فيها المؤسسات السعودية المختصة جهودها على التصدي لتحدي شح المياه العالمي، من خلال العمل على إنتاج المياه ونقلها وتوزيعها، إضافة إلى ابتكار الحلول التقنية لتحدياتها، بعد أن وضعت هذه الأزمة ضمن أولوياتها ورصدت لها تمويلات هائلة تجاوزت 6 مليارات دولار. فما المقصود حقا بمصطلح صناعة المياه؟ المشاريع السعودية حقيقة تقوم على تحلية مياه البحر، وذلك بإزالة الملح والشوائب منها وتحويلها إلى مياه عذبة صالحة للشرب. ومن المعروف أن الشرق الأوسط وشمال إفريقيا يسيطران على هذه الصناعة، فهم يديرون نحو 48% من الإنتاج اليومي للمياه المحلاة في العالم، حيث يتم إنفاق ما يقارب 40 مليار دولار في منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا على مشاريع تم تنفيذها أو ما تزال قيد التنفيذ في مجال تحلية المياه المخططة. هنا جاء دور المملكة العربية السعودية التي تصدرت دول المنطقة والعالم في إنتاج المياه المحلى بحجم يتجاوز 11 مليارا و500 مليون متر مكعب، أغلبها يتم إنتاجه من قبل المؤسسة العامة لتحلية المياه المالحة تحت إشراف مباشر من الحكومة السعودية. لكن ولأن الحاجة في هذا المجال ملحة ودائمة بسبب استدامة الطلب على المياه، العنصر الأهم في هذه الحياة، فإن هذه المشاريع كغيرها تواجه تحديات كبيرة، منها تحديات بيئية جمة، إضافة إلى التحديات المالية، إذ إن تكلفة بناء محطات التحلية واستغلالها تكلفة باهظة جدا، وتتطلب كمية هائلة من الطاقة لتشغيلها. أيضا فإن محطات التحلية لها سلبيات كبيرة، إذ تطرح مواد كيميائية سامة وكميات كبيرة من النفايات المالحة الضارة بالحياة البحرية والبيئة، عدا عن انبعاث الغازات الدفيئة المضرة كثيرا بالبيئة، خاصة أن المحطة تعمل على وقود الديزل، حيث إن نسبة استهلاكات الطاقة تشكل بين 60 و 70% من التكاليف التشغيلية. لكن المؤسسة العامة لتحلية المياه استطاعت خفض معدلات استهلاكها للطاقة من 3.5 كيلووات للمتر المكعب إلى 2.5 كيلووات فقط. السعودية تتصدر لحل أزمة المياه في العالم. نحو 800 مليون شخص حول العالم يحتاجون إلى المياه العذبة بحسب منتدى الاقتصاد العالمي، وذلك بسبب تزايد الفجوة بين العرض والطلب على المياه العذبة، حيث إنه من المتوقع وصول نسبة الحاجة إلى 40% بحلول عام 2030، ذلك أن المياه هي الضحية الأولى للتغيرات المناخية مثل الجفاف وموجات الحرارة والفيضانات والعواصف وغيرها. ومن هذا المنطلق يعول خبراء كثيرون على الدور الريادي لدول الخليج عامة والمملكة السعودية خاصة، وذلك بسبب دورها الكبير في حل هذه المشكلة، الدور الذي تتفوق فيه السعودية على دور دول الجوار في مجال تحلية المياه المالحة من الخليج أو من مياه البحر الأحمر أو حتى المياه الجوفية.
وقد راكمت السعودية خبرات كبيرة في هذا المجال تناهز 50 سنة. ونجحت مؤسسة المياه السعودية في أن تكون من أوائل الشركات عالمياً في تقليل استهلاكات الطاقة التي تراجع معدلها من 3.5 إلى 3.27 كيلووات للمتر المكعب، وذلك باعتماد تقنيات متطورة مثل تقنية الطابعة الثلاثية في محاولة للتقليل من استهلاكات الطاقة بنسبة تتراوح بين 20 و 30%. أيضاً يتم تطبيق تقنيات النانو بشكل كامل من حيث تشغيلها على المحطات التجريبية أو على التوجه التجاري. ويقوم الاستخدام الأمثل لهذه التقنية على فصل المعادن الأحادية والثنائية لاستخلاص المعادن بنقاوة عالية جداً، في سعي نحو استغلالها في الصناعات الدوائية والبتروكيماويات والعسكرية وغيرها. الماء ذهب المستقبل. في مثال على أزمة المياه العالمية يمكن النظر إلى الأحياء الهندية الفقيرة، حيث يقف الأهالي في طوابير يحملون أوان في انتظار ملئها بالماء من الصهاريج والصنابير العامة في الشوارع، مشهد قد يتكرر كثيرا في تلك الأحياء. وليس في الهند فقط، بل هناك 1 من كل 4 أفراد في العالم ليس لديهم وسيلة للوصول إلى ماء شرب نظيف، إذ يؤدي انعدام الأمن المائي إلى عدة حالات من عدم الأمان الأخرى. فالماء حقيقة هو الحياة، وشحه قد يسبب انقطاع الكهرباء، وقد ينعكس على مجال الطاقة وكل مجالات الحياة. فمحطات توليد الكهرباء بحاجة إلى كميات كبيرة جدا من المياه لأغراض التبريد، إذ أن توليد الكهرباء لكل مقيم في أوروبا مثلا يتطلب نحو 1300 لتر من المياه يوميا. فكم سيلزم لإنارة دولة بأكملها إذن لعام كامل؟ ولن يتوقف الأمر عند الكهرباء، فالزراعة وجميع مجالات الحياة الأساسية تعتمد في جزء كبير منها على الماء. فمليارات الناس الذين قدرت المؤسسات المختصة أعدادهم بنصف سكان كوكب الأرض تنتظرهم مجاعات بسبب ندرة المياه، الذي يمكن أن نقول إنه سيكون ذهب المستقبل. لذلك فإن العالم بحاجة لكل قطرة ماء، سواء في محيطاته وبحاره وأنهاره وحتى في جوفه. فإن كان الماء المتوافر مالحا وغير صالح للاستخدام، هنا تبرز الحاجة الملحة لمشاريع تحلية المياه، المشاريع التي يبدو أن السعودية سترأسها لأجيال قادمة. فهل سيكون الحل لمشكلة المياه العالمية هنا في المملكة العربية السعودية؟